بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم عن كيف تصنع عطر باد بوي في المنزل بطريقة سهلة. يلزم الخامات اللازمة عندي الزيت العطري اللي هو باد بوي، والماء المقطر، الجليسرين، كحول الإيثايل. يلزم زجاجة. هذه الزجاجة سعتها أو حجمها 30 ملي، ولا بد أن نعرف جيدا حجم الزجاجة قبل أن تشتغل أو تعمل في العطور، حتى يتم حساب التركيز المضبوط في العطر الناتج. طريقة الصناعة: أولا، عطر الباد بوي ده عطر شبابي رائع، وعطر رجالي رائع، قوي، يحتوي على رائحة الخشب والبرجموت، ويحتوي على العنبر والعود. هذه مكونات بتدخل في تركيبه. خطوات العمل: نحضر حوالي طبعا التركيز المطلوب عندي في الزجاجة 30%. نصنع العطر بتركيز 30%. يلزم معرفة كمية العطر اللازم. 30% بتعني أن هناك 30 ملي من العطر زائد 70 ملي من المية تعطي 100 ملي من العطر. تركيز هيكون التركيز الناتج 30%. حجم الزجاجة اللي عندي 30%. نأخذ ليها، بنضرب 30% في 30% على 100، يعني على 100 فبيكون الناتج عندي الكمية العطر المطلوب أو زيت العطر المطلوب تكون 9 ملي من الزيت العطري. عندي مخبار مدرج. المخبار اللي عندي ده سعته 25 ملي. ناخذ بواسطة هذا المخبار 9 ملي من الزيت العطري. هذا المخبار مدرج بالسنتي، يعني يظهر في الكاميرا مدرج بالسنتي. ناخذ 9 ملي بواسطة هذا المخبار. كما تشاهدون تسعة ملي من الزيت العطري. عندي كأس زجاجي أو أي إناء يقلب فيه، أو ممكن يتم إضافة المكونات إلى الزجاجة مباشرة. فبنضع 9 ملي من الزيت العطري في الكأس. نضيف ده ماء مقطر، يعني متوفر في جميع الصيدليات الخاصة بالأدوية. يتم إضافة ما يقرب من 2 ملي من الماء المقطر. 2
2 ملي من الماء المقطر. هنضيف 2 ملي على الزيت العطري من الماء المقطر. بعد إضافة الماء المقطر يتم إضافة الجليسرين، وهو بمثابة مثبت قوي للعطور. وحضراتكم تم عمل فيديو عن هذا الموضوع وخاص بالجليسرين. ناخذ منه ما يعادل 2 ملي من الجليسرين بواسطة مصة بلاستيكية. طبعا كثافته بتكون ثقيلة نوعا ما. نضيف 2 ملي من الجليسرين. بعد إضافة 2 ملي حضراتكم أنا مستعمل كاس مدرج، وتدريجه كل 25 ملي. فاحنا هناخد بالتقريب الإزازة هذه الزجاجة حجمها 30 ملي. فهنكمل الزيت العطري والجليسرين والماء المقطر، هنكمله بالكحول الإيثايل حتى 30 ملي. يتم إضافة كحول الإيثايل. هي هنا بالتقريب هيكون حوالي 30 ملي من كحول الإيثايل. هنا اهو يتم إضافة كحول الإيثايل ثم التقليب جيدا. ويمكن إضافة هذه المكونات إلى الزجاجة أو زجاجة العطر مباشرة دون الحاجة إلى كأس زجاجي. بعد التقليب يتم رفع الرشاش أو البخاخ وفتح الزجاجة، ثم نعبئ الزجاجة بعطر باد بوي، وهو من العطور القوية الجميلة وخاصة للشباب والرجال. يتم إغلاق الزجاجة. والرج جيدا، وتوضع في كيس بلاستيك أسمر أو أي كيس أسمر لعدم نفاذ الضوء لهذه الزجاجة، ووضعها في الثلاجة المنزلية لمدة يوم أو 2 على الأكثر. بتكون في مكان بارد تساعد على تجانس وذوبان كل مكونات العطر، يحدث له عملية تعتيق ويكون جاهز للاستعمال. حضراتكم بنعمل اهو هذا العطر الرائع باد بوي من العطور الرائعة والممتازة. حضراتكم احنا نحن بنعمل هذه الفيديوهات حتى يستفاد الشباب، لا يكلفه شراء العطور، يدفع أموالا طائلة وباهظة في شراء العطور، ويمكن أن يصنعها بنفسه عن طريق شراء الزيت العطري. والزيت العطري عندنا في مصر
يعني بيبدأ من أسعاره، بتبدأ الجرام من 2 جنيه ونصف، وممكن توصل إلى 5 جنيهات. وهناك زيوت، بعض الزيوت العطرية الطيارة أثمنها بتكون غالية جدا في الجرامات، وعلى حسب التركيز المطلوب وحسب الإمكانيات وحجم الزجاجة. ممكن الزجاجة بتكون تكلفتها بسيطة جدا عن شرائها من المحلات. لذلك بننصح ان الشباب، كل الشباب بيشتركوا مع بعضهم البعض وشراء كمية من الزيوت العطرية وعمل العطور الخاصة بهم، في يعني خاص اللي هي العطور الخاصة بالتركيب. والتاجر عندنا في مصر لا يبيع أقل من 30 جرام للزيت العطري الواحد. يعني حضرتك لو رحت عايز يعني تعمل عطر، التاجر لا يعطيك 5 جرام أو 10 جرام أو أقل كمية يمكن أن يعطيها التاجر لك، اللي هو تاجر جملة العطور، 30 جرام فيما فوق. وفي بعض التجار، وهناك بعض التجار لا يبيعون إلا يعني لا يبيعون أقل من 50 جرام، يبيع لك 50 جرام فأكثر، يبيع 50 جرام فأكثر. لذلك الشباب يشترك مع بعضه ويشتري هذه العطور ويصنعها بنفسه. وكذلك الكحول الإسايل ليس غاليا يعني في الثمن، ولكن في متناول الأيدي. بدلا من أن يشتري زجاجات عطر بمئات الجنيهات، فممكن أن تكون تكلفة بسيطة وبياخد عطر رائع وممتاز وتكلفته بسيطة جدا للغاية. يعني حبيت أوضح للشباب، بس أهم حاجة يكون في العطر يكون عارف حجم الزجاجة اللي عنده بتاخد قد إيه من حجمها. يعني هل هي الزجاجة دي 30 ملي ولا 50 ملي ولا 100 ملي؟ وبعد كده بحدد تركيز العطر، وبعد كده بيحسب الكمية من الزيت العطري من كحول الإسايل، ويبدأ يدرب الكمية اللي هو عايزها أو الكمية التي يريدها. ده موضوعي اليوم، حبيت أعرفه للشباب، اللي هو كيف تصنع عطر باد بوي في المنزل بنفسك وبطريقة سهلة وبسيطة. تحياتي لكم جميعا، دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.